اليوم انا فلست ولا فلس ظل بجيبي. وعلى كثر ما انا مفلس فتحت لي محل مال بنشرشي وصعدت هنا وتلثميت على مود شسوي؟ ابنشر سيارات الوادم واخليهم يجون يصلحون يمي، لان انا ما حد يجيني، ما عندي معاميل. هسه خلني عليهم من بنشر سياراتهم. هذاك فلت من ايدي. لا والله حصلته. اها بنشرت له تايرين. ماكو بنشرش بهالمنطقة بس اني هسه يجيني. يابا ماكو رزق. ايه طقيته وحدة. وانت بنشر. بنشرت هاي همين. بعد الثاني، بعد الثاني. ايه فلت من ايدي. يلا. ايه هذا واحد هم فلت من ايدي. ايش بيش طايرة؟ تعي تعي خلينا نطقش وحدة. تعي تعي. الدبساية. ايه هاي وحدة. هاي سيارة انا بنشرها. الشرطة، الشرطة فطيرة ما تدري الطلق منين يجي بيها. هنا فد مطايا الشرطة مو طبيعيين. يلا ماكو واحد يصلحكم غير جسومي. اخرتكم تجون يم جسومي. عمي فكروا نفسه بالجاسمية، ما عنده معاميل يخلق شلون يجيب معاميل. خلنا انتظرهم هناك بالله. يا معود سيارة جدي. برا شوف الريحة ورا، ولك هاي شنو كنت شايلين بيها عجل؟ ريحة السرجين. من اقول يقول لي هاي سيارة جدي. ايه هم ذول القديمين دائما سوالفهم، لو تحط لهم سوناتا ماكو يحورها بيكم ويخلي لك بيها هايشة. خلي ارجع للمحل مالتي واشوف المعاميل ايش قد سطروا علي. هسه يطلع سرع، هسه يمكن يصير سرع كبير على تكاني. اذا شافهم واحد من بعيد يقول واحد يوزع ثمن وقيمة. يا الله خلينا نشوف شكر ماكر. ايه خلينا نفتح تكات. هاي انا هنا مصلح لي سيارة. هاي واحد باع لي بدي السيارة ب5000 وصرفت عليه 17 مليون. يلا صارت هي السيارة زرقاء هاي بالمحل. ايه وينهم وينهم وينهم؟ يلا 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 وين المعاميل؟ يلا ابويا بس لا تشتنا هاي المرة. ولك هاي السيارة ما صارت بيضة، شنو السالفة؟ كل ساعة تنقلب خلقتها. اخويا شنو سالفتك انت؟ ماكو شي. ما تقول لي شلون ماكو شي؟ ما شفني جيتك تايراتي ترقص، قاعد امشي مثل الاوادم، فجأة تايري قام يرقص، شو اسوي له؟ سوي لي اياه بساعة بروح ابوك عندي دوام ليلي. يا اخويا هذا تايرك قاعد لقاع وحالته متضررة كلش. وبروح ابوك ذاك الاسود المفحم، سوي لي اياه شلون ما كان، حتى لو اعطيك 500,000 بس رجع لي اياه جديدة، لان انا عندي صديقتي ولا شاف سيارتي قبل تعوفني. صار خويا اخذ لك يومين وتعال لي ارجع لك اياها طق في الليل. بس دارين اخيك ترى حتى انا قاعد على الحديدة باوع لي جايك فالينا مال النوم. اخويا شوف رجعت لك اياها طق في الليل، اختي الجديدة. اي والله جويسم انت بن حلال وما ينخاف عليك. طبعا اليوم كل شيء تريد اعطيك. اريد مليون بدال 500,000. شلون الحجي؟ تخيل تمشي وتلقى لك طيارة واقعة بمنطقتك، شو تسوي؟ تخلي وتشرد خافي بلوك. بأمريكا يصبحون بقوس قزح، احنا بالعراق نصبح بطيارات واقعة فوق السقف مالتنا. عشان هاي هذا واحد جايب سيارته وجايني وش ماله ضرب الحائط مال بيتنا. انت منو؟ مني بجيب. شلونك خالي؟ انا جاي اصلح يمك سيارتي بنشرتي بالدرب، ما ادري ياها لقيتني طلقة قناص، لقيت بتشوف طلقة مال قناص واسردك تصلح لي اياها، لان انت الوحيد هنا بنشرتي وتعرف الامور تعبانة هنا بهالمنطقة، لا خدمات لا كل شيء، وانا بعد اخوك رجال فقير. عشان من فقير حاط لايكي. هاي بعد اخوك لقيتها بنص طيارة. اقول لك هاي تصليح السيارة غالي عليك، تعال خلني اكت لك واخلصك من هاي الدنيا. موت. بس ليش ما تموت عار؟ موت. روح للجنة احسن لك وطني هذا راتبك. يا ويلي يا مسكين عنده 1500 بس بجيبه. روح للجنة وهاي سيارتك تصليحها غالي، خلنا اكسرها افجرها واخليها تروح وراك. اوقف اوقف، هاي السيارة ما تروح للجنة، يلا تروح للزبالة. يلا خلت تبلش. يا اخي وينك وين هالعيشة؟ هي بس الجامعة اذا انكسرت ما تقدر تصلحها بفلوسك، ايش عندك مشتري لك سيارة؟ ما ادري هاي بوقي. يا ويلي ما ادري ليش اشتاقيت لهذا الرجال. بوياي دروبي يعني نصاب. اويلي افلتنا ولك افلت، ولكم معك سيارة شرد بيها. ابن جاسمية. ابن جاسمية. ابن جاسمية. ابن جاسمية. كم فتح على وكم هسه انا وين ويلي؟ عمي ولكم انا عار ما اموت، لا ظل تضربون علي. طلع نسيت سيارتي بالجراج. ولك وخر وخر ولك عن دربي. شلون صارت فاهي طايح حظي. انا ليش متعجب، هاي السيارة مو كانت زرقاء. عافية عافية اخوي الاخضر، عافية وياي. ويلي دبابة، اخ بويا. ولكم يا معودين السيارة شوف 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 شلون انقلبت عليها السالفة. كنت افلش بسيارات الوادم، هسه قامت سيارتي تتفلش. ايه شرديت منهم، خلنا اطلع جواز السفر وجنسيتي وهاي واشرد منها. ناني. ابن المصلبخ اليوم لا تطير. انا اخوك هاي شلون سالفة طايحة هذا، وين نشرد هسه؟ خلنا نطلع بدربنا. حتى تنوب علي. خلنا نطلع بوجهنا قبل على ذاك الجسر، ونلقى لنا اقرب طيارة ونفلت بيها، وما نجي لهنا بعد. هاش بيها السيارة قامت ترقص. ولك يا نصاب يا حيال، اليوم وين تروح ولك؟ تقشمر على الوادم تبنشر سياراتهم؟ كما توزعونا رواتب، انتم بس اللي عندكم رواتب مرتاحين. خلنا ابوك هاي الدبابة وخر ولك. اكم اي ولك هاي مقلشة. تعال اطلع من المفهم. انا اعلمكم. وهنا جويسم يريد أن تصل رسالته إلى اليوتيوب، فيقول لا حد يمشي بالطريق الغلط. أقول لكم شنو هاي اللهجة العراقية؟ يقول لا أحد يمشي في الطريق الغلط، أو الغسل اللي كتابه. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم برو جيمر. طبعا يا شباب انا وعدتكم قبل، قلت لكم راح نختم اللعبة بصوتي، وهسه طبعا هاي المهمة الثانية راح اختمها لكم. مو المهمة الثانية، او يعني اقول لكم المقطع الثاني قصدي. ايش لازم نسوي هسه؟ لازم نروح لهاي العصابة البنفسجية، نطهر المنطقة مالتنا. Whoa, homie. Okay، لازم هسه نروح نكتل ذولا. Let's hunt some more. بعد كم وحيد هذول. هذا شرد، هذا شرد. عافية. هاك ذولا بالخريطة هنا، خلنا نروح اجعصهم انا طاير. حلو. اوه جتنا الشرطة. خلينا نروح للصباغ. Oh my god. Come on people. What's wrong with you? عاد طلعت لنا على الخريطة. Oh come on man. هسه شباب شو نسوي؟ لازم نروح نصبغ السيارة على مود الشرطة بعد ما تعرفنا. ويلي شريمة حاشوشة، اصبغ لنا السيارة يا معود. هسه يابا هو سوى على اساس كل شي ما سوى. هسه لازم اروح. اويلي هسه وصل صلحت السيارة، لازم نروح للبيت. ان شاء الله شباب راح اسوي كوكتيل، اصيح جماعتي يسوون تحشيش وانا اسوي لكم تختيم على مود يصير المقطع كوكتيل منوع. حلو. Okay, I'm watch myself now. Hey, we complete the mission. Okay يا شباب، تختمت المهمة، وهسه راح ننهي المقطع. مع السلامة.